مايا، مايا يا ماما افتحي بقى. لك بنتي شو قصتك؟ لك ما جعتي؟ ما بدك تفوتي على الحمام؟ مايا رح تجننيني. ها؟ طيب خليكي جوا لا تطلعي. ليش فايق حبيبي؟ ما بعرف، ما اجاني نوم، قعدت هيك اتصفن فيكي واتفرج على وشك الحلو. عن جد؟ شو طلع معك يعني حلو قديش؟ طلع معي انه سبحان الله اللي خلق هالوش اللي بياخد العقل، اللي الحلاوة عم تشرشر من كل شي.